السلام عليكم، واش la famille كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. المهم الخوت، هذا الفيديو هذا غادي نهضر على واحد الموضوع، يعني اللي هو واحد الموضوع اللي هو يعني كلشي كيعرفو، يعني داير ضجه في يوتيوب، فيسبوك، في تيك توك، في اي حاجه. بغيت انا نعطي الراي ديالي ويعني ونهضر على هذا الموضوع هذا اللي هو ديال داك السيد داك اللي ملقب بأبا حمزة، هذاك اللحية اللي كاين في اللي عنده المشروع ديالو ديال داك سميتو داك ال restaurant ديال الماكلة. المهم الاخوان، كان دابا يعني اي واحد راه كيشوفو كيطلع فيديوهات، كيبانوا له فيديوهات بزاف كيهضروا عليه، يعني بزاف ديال القنوات، بزاف ديال الصفحات كيهضروا عليه. يعني هذا دابا مشكلة. دابا انا اللي كنشوف انا الناس سبحان الله العظيم عز عليهم هادشي هذا، عز عليهم يطلعوا هاد بحال هاد الشكل هذا. انا ما جيتش زعما غنجي معاه ولا غنجي ضدو ولا نجي مع انا نهضر يعني عادي بحال شي واحد كيتحاور معاكم وصافي. يعني انسان يعني اي حاجة كيعطيوها قيمة وكيبغيو يطلعوا واحد الحاجة اللي هي ما انسان ما عنده ما يستافد منها، ما كاين حتى شي حاجة تستافد. انسان غير باغي ي partager واحد الحاجة ويطلعها ويدير لها قيمة وهي لا شيء بالنسبة لينا حنا، ما كنستافدوا منها والو. والناس كيزيدوا ي partager ويطلعوا في التعاليق، فين ما درت كتلقى داك المشكل ديال هذاك السيد، يعني كيمتهمينو يعني بشفار يعني ابو سماعات، بزاف ديال التعاليق كتشوفهم، يعني الناس كيهضروا على داك الشيء هذاك. يعني انسان كيبغي يطلع واحد الحاجة اللي لا علاقه، يعني بغاو يديروا له قيمة باش هو يزيد يطلع، يعني يزيد يتشهر، اللي ما كانش كيعرفو غادي يزيد يعرفو. ابو حمزة جاب الذهب ديال المساجد، الذهب تبنى به، الذهب بنوا به الناس المساجد. فين هم اصحاب المساجد هادو؟ هل خرج مسجد من المساجد ليقول هذا الكلام؟ بالعكس. يعني شنو؟ احنا هزينا الذهب، هزيناه، خديناه الناس وجناه المغرب، هربناه ولينا لاباس علينا. هادو فيديوهات ديال ابا حمزة، هادو فيديوهات انا الذي انشرها وانا الذي صورتها في المساجد وامام الناس وامام العالم. مساجد عندها مؤسسات، يعني مؤسسات عندها علاقة بالدولة الهولندية، بالدولة الفرنسية، بالدولة البلجيكية، بالدولة الألمانية. مساجد يريدون أن يردوا. قلت لهم واش انتم غتردوا على هاد الخفافيش ديال الظلام؟ الحسن الثاني الله يرحمه كان كيقول المغرر بهم، بحال هذاك ديال البوليزاريو اللي مشاو عند البوليزاريو بغاو يعاديو هاد البلاد هادي، غرر بهم. هادو تا هما غرر بهم. لك راه واش واحد مثلا خدام على راسو ولا ما خدامش، المهم كما بغى يكون نوعه، يعني باش نحكموا عليه حنايا نعرفوا حنا شفار ولا يعني دار داك المشروع ديالو دارو يعني بداك الشيء هذا كما كيقولوا، يعني دارو بالذهب وداك الشيء. حنا ما عرفناش، يعني الانسان يقبط ويهضر يقول هذاك الانسان راه شفار ونتهموه، حنا ما كنعرفوش كاع. مع الناس دابا اي واحد دابا ملي كتشوف الفيديو، يعني داك القنوات ديال شوف تي في وداك بزاف ديال هذا اللي داروا مع السي جواب، يعني ملي كتدخل التعاليق كتلقى يعني ابو سماعات، ابو كذا، ابو هادي، ابو كذا. يعني الناس راه داك الناس مساكن اللي كيكتبوا داك التعاليق والله ما كتلقاهم ما عارفين والو، ما وغير واحد بغى يطلع القناة ديالو ولا ولا التيك توك ولا ما شنو ولا الفيسبوك واقيلا، بغى يطلع في المشاهدة ودار قال ندير فيديو على داك السيد ونطلع الفيديو ديالي بالمشاهده. دار داك الفيديو صدقات ليه الناس، مشاو مع داك الموجه هذاك يكتبوا في التعاليق، صافي هو دير ضجه. هو عاوتاني عجبو الحال، قال ارا نمشي انا نسافر نمشي لالمانيا، حيت قال له واحد نتحداك تمشي ما عرفت فين، المانيا ولا ما عرفت فين هذيك، هولندا، قال له نتحداك تمشي هولندا. هو عجباتو مشى صافي، بدا عاوتاني ناض الضجه، صافي بقى طق من هنا. اش نقول لك انا انسان والله الا هادشي هذا راه بصراحة ما بزاف، والله القسم الا بزاف. انا دابا غير دابا حيت دابا كنطلع ندخل الفيسبوك كنلقى داك شوف تي في وما عرفتش تخربيق بزاف ديال القنوات كيمشيو عنده، في اي حاجة دابا كيهضروا عليه. يعني انا قلت واحد الوقيته صافي راه تنسى، ما بقاش كاع كيهضروا على ذاك الموضوع هذاك. واليوم والله الا غير اليوم دخلت ويبان لي راه مازال مشات عنده مع شي قناه اسبريسو ما سميتها كاع. المهم مشاو كيهضروا معاه، والله الا نفس التعاليق مازال كيتكتبوا، كيقولوا رد فلوس مواليها الشفار هذا. حنا انا ماشي معاه، انا كنقول زعما يعني الا دار داكشي بصح راه مشكل، يعني ما خصوش يديرو. ولكن حنا شنو عندنا في داكشي هذاك؟ ما عندنا والو. حنا غير دابا باغيين نديو سيئات. دابا الناس اغلبيه كدير سيئات على والو، كيكتبوا داك التعاليق راه كيتحسبوا على الانسان. واش يجي شي واحد يجي عندي مثلا انا وبدا يهضر فيا انا وما عرفنيش انا شنو كنسوى، فهمتي؟ يعني ما عرفني واش كنت كنشفر ولا ما كنشفرش، ولا كنصلي ولا ما كنصليش. يجي واحد يعني يبدا يكتب شي تعاليق وبدا يهضر في الانسان، كتجي شويه يعني ناقصه صراحه. والله دابا ملي كنشوف انا داك التعاليق كنقول راه زعما راه صراحه بزاف. وبغينا نشوف الموضوع هذا صراحه، لا يعني اللي ما بغاش يتسالى والله. دابا شحال من واحد كل مره كيطلع لنا واحد كيطلع اي ما عرفتش واش كل شهرين ولا ما عرفت كل 3 شهور ولا ما عرفت كل ما عرفتش، كيبان لك شي واحد كيطلع بشي لعيبه كيطلع صافي هو طلع شهر بلا حتى حاجه. ولا كيبغيو ما عرفتش، ولا كيبغيو ينسيو في بنادم هادشي ديال الغلا وهاد الروينه كحله بنادم جايبين. وحاجه بعدا اخرى جابو في رمضان عاد لاحوا هاد الفيديو ديالو، وعاد بداو كي سميتو الناس كتصلي وكتعبد الله في رمضان وتصوم الصلاه، وتصوم يعني الصيام ديالها يعني يكون مقبول وداكشي. والناس عاد جبدوا الفيديو ولاحوه في رمضان، والناس جالسين في التعاليق، كاين اللي كيخسر الهضره، كاين اللي كيسب، كل واحد شنو كيقول، والناس صايمه. والله الا مات بزاف وحق الله. والله الا في رمضان هادشي راه كان في رمضان هادشي هذا، ودابا حاليا راه مازال. وزعما راه مصيبه كحله والله. يعني كيفاش انسان صاحبي في رمضان صايم وكي لح الفيديو هذا تشهر، يعني دخل عند الناس داخلين كيتفرجوا، كيكتبوا في التعاليق، كيديو سيئات، ما زعما بزاف والله قسما بزاف. انسان صراحه oui بنادم كما قال واحد الشيخ بنادم يديها في راسو ويبدا قاعد في رانو ويديها في صلاتو، راه داك هو الاجر اللي غيدير في راسو. يعني غيمشي ينقي الفرانو، راه داك الشيخ مصطفى هلالي مشى ينقي الفرانو، راه حسن ليه من داك يمشي يهضر في عباد الله. والله انا بعدا ما يكون كما بغى يكون شفار ولا ماشي شفار، ماشي سوقي فين نشوف، خصني نشوف غير انا راسي شنو فيه، واش انا مزيان ولا ما مزيانش، واش انا كنسوى بعدا ولا ما كنسواش، شنو انا كندير، شنو يعني واش انا داير شي عمل، داير شي حاجه اللي غنستافد منها يعني مع راسي. وكنشوف راسي انا مكحلها مع الله ومع راسي ومع عباد الله، ونمشي نهضر في واحد اخر نزيدو في الحسنات، واخا كاع الا كان كاع كيدير داكشي نزيدو في الحسنات، حيت انا كنهضر فيه. انا هادشي اللي المهم الخوت، انا حيت كنشوف الفيديوهات بزاف ناس كي بخصوص داك التعاليق والله الا زعما راه بزاف كيزيدو يطلعوا داك الصفحات ديال داك السيد هذاك، كيزيدو يطلعوهم يعني باش يتشهر هو. واحد كيدير فلوس صحيحه، وواحد كيدير ال buzz، والناس مساكن جالسين كيكتبوا بلا بالخاطر ديالهم كيديو في السيئات. وانا والله الا بغيت نبارطاجي معكم هادشي هذا حيت بزاف والله، حيت دابا حنا المغاربه ولا ما عرفتش واش في الدول الاخرين كاينين ولا ما عرفتش. المهم حنا بعدا كنبغيو نكبروا الموضوع على شي حاجه اللي ما كايناش. ودابا بعدا اول حاجه اللي بغات اللي اول حاجه راه ماشي حنا اللي غنتحاسبوا معاه، راه خص الدوله تشوف بعدا داكشي واش هو بصح كيدير داكشي هذاك ولا لا. ماشي حنا اللي نحققوا معاه داكشي، حنا غير غنهضروا ونديروا روينه على والو، والدوله اللي خصها تحقق معاه ما كاع ما مسوقه. يعني راه خصها تمشي تهضر معاه، الدوله هي الاولى خصها تمشي تهضر معاه. واش غنقول لكم الخوت، المهم انا غير حيت كنشوف الناس يعني اللي يعني ما عندي شي علاقه بهذا الشيء هذا، مشيت معاه ولا انا ما عندي حتى شي علاقه بشي حاجه. المهم غير بغيت يعني نشوف هاد الناس هادو اللي كيكتبوا شي حاجه اللي بصح كان ضايعين في حياتهم كاع، لا صلاة لا عباده، وزيدوا يكفسوها مع الله ويخليو يمشيو يهضروا في عباد الله ويخليو ودي الله، لا حول ولا قوة الا بالله. المهم الخوت، انا غير بغيت نبارطاجي معكم هذا الفيديو هذا. يعني انا ماشي المحتوى ديالي هذا، راه كندردش مع الناس في فلوغات ولا شي حاجه، صورنا شي حاجة يعني هكا على برا، ودابا ما كنهضرش انا كاع في شي واحد. المهم غير حيت شفت هذا الموضوع كاع ما بغا يسالي، وبزاف ديال الناس وحدين اخرين كاينين بزاف، راه بحال الضجة ديال عندك عبد السلام صاواب ولا ما شكون هو، حتى هو عاوتاني داروا عليه روينه. انا ما كنتمع انا ما حتى شي واحد، غير مهم يعني الانسان كيبغيو يكبروا الموضوع، كيبغيو يديروا الاشهار لواحد اخر ويطلعوا. المهم تهلاو في راسكم، الله يعاونكم، adiós amigos.